قناة النهار كيفاش تبين مع مبعوثها الخاص الرباط، تقولوا راهو في طورا يدير، قالوا له لازم تروح لبلاصه شعث غبرا ومدير ثم اللي قال لهم ما كاينش، قال لهم الانوار لا لي طرق لي سوي لي بسيكلي كلاس ما كاينش، كاين غير الزجاج داير او فيريفا وليد صادي. هكذا يكذبون على الناس. وانت يا واسمك؟ والله ما على بالي واسمك. المهم ياك مبعوث خو، انت يا ماكش مبعوث، انت معمر، عمروك كالريفاي وتجي تكذب على الشباب الجزائري. لكن الشباب الجزائري مش مبرونشي في جد باباكم، او في تيك توك او في يوتيوب او في فيسبوك، ويشوفوا ستاد تاع غابه. l'essentiel خي شفتوا الرباط. انا بني فارس راح للرباط، قلت له واش الرباط؟ قال لي والله غير يا بابا هكذا نجيب لكم الكلمات تاعو هكذا باش من القلب الى القلب. قال لي ils sont dans le futur. بني من 0 ans حتى اليومنا هذا هو عايش في السويس. هذه مدينة الرباط في الليل by night، وين يلعبوا المنتخب الوطني. وهذا ستاد تاع الرباط by night وين يلعبوا المنتخب الوطني. ستاد باهية والله غير باهي، كلش مخدوم بالزجاج. وليد vérifie هذيك الزجاج، وانا جايتني كلي واسمه البلكسيغلا والله. هيا مزيان كي عاد الزجاج باهية. l'essentiel خي شفتوا الرباط. انا بني فارس راح للرباط، قلت له واش الرباط؟ قال لي والله غير يا بابا هكذا نجيب لكم الكلمات تاعو هكذا باش من القلب الى القلب. قال لي ils sont dans le futur. بني من 0 ans حتى اليومنا هذا هو عايش في السويس. كي تنفح له يهز الكابا تاعو ويروح، راح المهم راح شاف العالم وكبر في السويس. قال لي راهم في ال futur. راح شاف سطيف bien sûr، مطهر في سطيف. قال لي رابا في ال futur. قناة النهار كيفاش تبين مع مبعوثها الخاص الرباط، تقولوا راهو في طورا يدير، قالوا له لازم تروح لبلاصه شعث غبرا ومدير ثم اللي قال لهم ما كاينش، قال لهم الانوار لا فوا لي طرق لي سوي لي بسيكلي كلاس ما كاينش، كاين غير الزجاج داير او فيريفا وليد صادي. هكذا يكذبون على الناس. هذا اعلام هذا. انت يا مراسل رياضي نعت السطاد والشعب يقول لك est-ce que منيح ولا فرشه. نعت المدينة كيما شفتها. بنو بطوطة وابن خلدون خداروا العالم كامل، ما قالوش هي رباط كحلة. ابن خلدون على بالك باللي هو مات في المغرب في فاس، وانا تزور دارو، ما قالش باللي راهي فرشه وكحله. لماذا؟ لأنه يعلم بأن التاريخ سوف يخلد شهادته.